السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. حاضر في قطر للمنافسة في النسخة 22 من كأس العالم. قال أحد أعضاء المنتخب الفرنسي إنه يشعر بخيب أمل كبير لغياب المنتخب الجزائري في الدور. من المؤكد أن ثيو هرنانديز يخوض بطولة مثيرة للغاية على الصعيدين الجماعي والشخصي. في الواقع، بمساعدة اثنين في رصيده، قام المنتخب الفرنسي بالفعل بالتحقق من صحة تذكرته للدور السادس عشر لكأس العالم 2022 في قطر، وهذا حتى قبل خوض اليوم الثالث والأخير من دور المجموعات في البطولة ضد تونس. دخل اللاعب خلال مباراة البلوز الأولى ضد أستراليا بعد إصابة في أربط الركبة لأخيه لوكاس، وبالتالي أصبح الجاني الأيسر من تشكيل ميلان الإيطالي جزءاً من رقعة الشطرنج ديشان لبقية هذا العالم القطري. بالإضافة إلى ذلك، يأسف لاعب ريال مدريد السابق على غياب المنتخب الجزائري في قطر، والذي للأسف لم يستطع الفوز بتذكرة لقاء الكواكب بعد هزيمته أمام أسود الكاميرون التي لا تقهر في ملعب مصطفى تشاكر بمدينة الورود في البليدة يوم 29 مارس. وقال المدافع البالغ من العمر 25 عاماً: كنت أتمنى أن يكون إسماعيل ناصر هنا في قطر ليتمكن من اللعب ضده، لكنه في إجازة.